كرة القدم لا يوجد شيء اسمه المستحيل. كرة القدم تعطي لمن يعطيها ولو في بعض النسب. يعني راح تقول لي إذا لاعبيننا أعطوا راح يفوزون على فرنسا، كل شيء جائز في كرة القدم، بس النسب ايش قد؟ أيوة. هو هذا المهم. بالزبط. النسب ايش قد؟ ايش قد النسبة؟ انت هسه انا احكي كتحليل. لا مو انت من تقول نسب اعطيني نسبة. خليني اكمل لك. ايه. الان 10 90. الان ها؟ 10 90. 10 90 شنو؟ 90 فرنسا، 10 العراق. اها. واقعية واقعي. بص انت لو انت 90 دقيقة بتعمل zone 90 مقابل 10. كابتن حكيم لو بالواقعيه هو لو ذهبنا لمباراة السنغال، السنغال راح تكون بينها وبين مباراة فرنسا 72 ساعة. اذا احنا ب6 ايام ما قدرنا نستعد ونلقى الاسلوب المناسب وطريقه اللعب اللي تاهلنا واختارينا اللاعبين اللي ما راح يأهلونا زين بال6 ايام، كيف راح تكون 72؟ طموحاتك امام فرنسا شنو؟ انا كعراقي اريد افوز. لا كمدرب. على فكرة كلنا نفسنا العراق تكسب. كمدرب طموحاتك. انا الان كمحلل. اريد لا طموحاتك كمدرب. لو اني مدرب اعطيك طموحاتي 100%، بس لا الان طموحاتك. الان اتمنى من الله ان يفوز الفريق. اخ عمر في إيه مو كابتن نادر قال بالواقعيه 90. لا كلام هسه انا ايش قلت؟ كلام اخ عمر ما تطي والله. اخ يعني انت اللي تريدني انطي. لا مو غير احنا نحكي. اخ عمر لحظة بس.